البنات هاي وين ال chambre تاع يوريد؟ كتوباتها وقشها، قلت نشريها علم تاع الجزائر نعلقها هنا عند راسها. نديرها هنا عند راسها. شوفي الماريو كيفاش ديرت له. قلت لها يريد علاش خسرتي الماريو جديد؟ علاش الصبابيط تشري وتحط؟ البسيهم لا ما نلبسهمش، البسيهم لا. البنات انا خليكم ياك، غادي نلبس تقشيرتي والطريق نروح للسويد. عندي صوالح نجيبهم، عندي ساحتي بدلت لها البيله وخليتها في حانوت راه من الكريسماس. نروح نجيب ساحتي ونروح نشري شوية ماكله ونحكموا الطريق.